وليد. انا لا لعبت في جمعية عمناول، فهمتني، رئيس جمعية ولاده اثنين عمل لهم contrat وات. وهذا الموجود. في ال senior. وهذا الموجود. ونزيدك ما اخطر. يكوروا ولا؟ ولده ما يلعبش ياخو prime، واللي يلعب titulaire ما ياخوش. Senior معناها. في ال senior. الله الله. وتوا فما منع انتداب ما لقاش معناها. تحكي على خالد بن نور. نحكي على رئيس جمعية قوافل قفص. خالد بن نور. ايه معناها نحكي على ولي، معناها هو يشوف في ولده ملاعبي ويستحق، معناها باش توصل انت ولي. ايوه لحظه، زوز ملاعبيه ولاده بالكش يستحقوا. ها؟ كورجيه ولا لا؟ كورجيه يستحق. انت ريت معناها. ما نعرفهمش انت قلت لي. نستناو كانوا كورجيه. كل مرة طيشنا القنبلة. لا انا مع احترامي لهم، لا لا انا هذا موضوع لازم نحكي فيه، خاطر نحكيو على ولي. معناها وصلنا لل senior ما عادش في les jeunes. ما عادش في les jeunes، نحكي لك معناها راهو هذايا راهو تضارب المصالح اللي يحكي فيه، راهو واصل حتى معناها واصل حتى لل senior تو ماشي وتتفاقم الحكاية معناها.